L'application هذه حاجة سهلة ياسر، حاجة سامبل ياسر، حبيناها تكون سامبل. C'est une application على les téléphones portables، موجودة في les téléphones portables. Donc تنجم à travers le réseau tunisien. أي شخص عنده réseau tunisien، client tunisien، donc ينجم il se connecte à travers l'étoile 136 dièse كيما باش تشوف السولد نتاعك للناس اللي عندهم البريبايي. نفس السيستم تعمل étoile 136 dièse، تلقى plusieurs menus، تختار 1 2 3 à partir de ces menus là تدخل في الحاجه اللي تحب عليها. برشا حاجات في لي منيو هذوما، في لي سو منيو زاد اسونسيلمون كلهم يصبوا في خانه واحده اللي هي لامبلوا، التشغيل، تطوير الذات، تنميه الذات بهدف التشغيل ديما. essentiellement نجم نقول لك فما دي منيو مثلا من نوع à titre d'exemple connaître votre profil carrière، باش تعرف شنو هي الديستيني نتاعك، شنو المهنه اللي تتلائم اكثر مع مؤهلاتك، المهنه اللي تتلائم اكثر مع قدراتك، مع انت شكون اليوم. زاد فما اون باتري بسيكومتريك دونك اللي هي باش تخلي الانسان يعرف نفسه، زاده يعرف الطبيعه نتاعو، الطبيعه بيان سور اورينتي للامور المهنيه وللتيران. سيتادير دونك مثلا انسان يحب يكون رئيس فريق مثلا، يلقى روحه مثلا في التيست يخرجوا اللي هو بارتيسيباتيف ياسر، بارتيسيباتيف. دونك الوغ كو تعرف انت ساعات الانسان اللي باش يترأس حاجات لازم يكون ديريكتيف اكثر. دونك هذا يخلينا نشوفوا شنو المهن اللي تتطابق معنا. هذا جوست ا تيتر ديكزامبل. كلهم لي منيو سون انتركونيكتي ويعاونوا الانسان باش فريمون يعرف روحه، خاطر فما فرق ما بين شنو نحبوا وشنو نجموا. فما حاجات نجموهم تو سويت خاطر ناتوريلمون موجودين فينا سي اني، فما حاجات اذا فريمون نحبوا نعملوا كل حاجه هذيك يلزمنا نخدموا. وليكار هذاك غراس سي زوتي لا تنجم تفيق بهيك ليكار هذاك شنو ناقصك، شنو ناقصك جوستومون باش توصل تحقق الطموح نتاعك. وكله كما قلت قبيله au risque de me répéter donc الكل يصب في الخانه نتاع التشغيل نتاع l'emploi. C'est un service qui est accessible à travers un téléphone portable simple. Pas besoin d'avoir un smartphone. Pas besoin معناتها مش كي حاجه élitiste ولا خاصه بفئه معينه ولا voilà. Donc اي شاب تونسي عنده القدره دونك باش الى اكسي للسيرفيس هذا، خاصه وانه gratuit. Voilà. وكما حكينا اليوم في الكونفيرونس دونك il est gratuit jusqu'à une date bien déterminée. لكن الدات هذه نجم نقول لك من توا اللي ساقع التمديد فيها والتمديد فيها والتمديد فيها، باش نحاولوا اون في دو سورت كو انه تقعد ديما غراتويت. بالنسبه لحكايه لامبلويابيليتي راهو نحكي فوالا، خاطر فما لا ميم بلاتفورم فيها ان سيرفيس موجه للتلامذه باش يراجعوا دروسهم وكذا. هذيك جو كخوا هذه 500 مليم بار جور كيف احنا نراو في الشباب توا يحطوا فيهم في اشياء اخرى، وفي ساعات يشارج دينار تليفون يحكي به بضع دقائق وتمشي. الوغ كو لا هذه حاجه معناتها باش تقعد له. وخاصه نفكر اللي بالنسبه نجحني امبلوا الي غراتويت اكسيسيبل بار ان تليفون سامبل. اي تليفون دو باز ينجم يكون معناتها يخليك تدخل على الابليكاسيون هذه كيما بتشوف السولد. فوالا سي اون ابليكاسيون دونك اللي باش تقرب للشاب، تنحي له الاحكام المسبقه، تعرفوا بنفسه، تفيقوا بين ظفرين هكا شويه، تعطيه دو بانش، اللي دون انفي. علاش على التليفون؟ على خاطر فما شكون تكلم قبيله في الكونفيرونس على قال علاش مش الويب سافا فونير، مي اسونسيالمون الويب مش الناس الكل كوفير بار انترنت. باغ كونتر الكوفرتور نتاع التليفون البورتابل معناتها لي فوالا لي اكستراوردينير. الوغ احنا انتظرنا بضعه الالاف، مانيش باش نعطيك شيفر، احنا انتظرنا قلنا بون اسونسيالمون خاطر سي الفيرسيون بيتا هي دونك مازالت في الديبي نتاعها الفيرسيون بيتا، دونك انتظرنا بضعه الالاف. فما شكون يقول بضعة الآلاف معناتها ممكن سي ديجا معناتها حاجة كبيرة ياسر. تفاجأنا ب 300,000 شاب قيد في السيرفيس هذايا في الفيرسيون مازالت معناتها
ومازالت باش تتطور ومازلنا اون فا انريشير لي منو، باش نزيدوا باش نحسنوا فيها، باش نطوروا فيها، باش نغيروا زاده باش ما نتيحوش في المونوتوني، باش اللي عملها ينجم يعاود يدخل بعد فتره يعاود يلقى دوتر منو دوتر كيستيون، باش ما يوليش تعرف الشاب يحاول ديما باش يسمع الحاجه الباهيه. دونك الحاجه اللي تساعده هو دونك كي يبدا عدى ديجا التيست الى توندونس باش يعاود يعديه باش يجيب حاجه خير ولا باش شبابنا ذكي برك الله عليه. دونك احنا اون اسي توجور باش يكون التيست معناتها فريمون يعطي نتيجه صحيحه وقريبه جدا للواقع، وهذا هو. دونك اسونسيالمون اجوردي 300,000 انسكري سكي اكستراوردينير، ومازالت الخدمه معناتها مازال العمل قدام. هذا يشجعنا، ما يخليناش نقفوا نقولوا هانا وصلنا، بالعكس هذا يزيد يشجعنا ويكبر لنا المسؤوليه. وكما نقولوا نحن لها معناتها احنا هذه حاجه نحبوا معناتها نمنوا بها. الهدف سامي هو التشغيل بغض النظر على كل الانتماءات نتاع الانسان او الواحد. احنا كلنا نحبوا نخدموا بلادنا وكلنا نحبوا نخدموا التشغيل، على خاطر سي لو فيكتور برينسيبال. الشغل هو كرامه الانسان معناتها، والامور هذه تبدا ببساطه من ديزينيسياتيف كيما هكا، وتبدا ناس حارسه وراها واقفه وراها. ما تجيب كان الخير ان شاء الله الشباب.